فيلمنا بيبدأ مع إيان وسام وهما راكبين عربيتهم ورايحين رحلة تخييم، وبتبقى سام بتحل الكلمات المتقاطعة وبتطلب من إيان يساعدها في حل الكلمات الطبية، وده لأنه بيكون دكتور. وبتفتكر سام إنها نسيت المشروبات بتاعتهم في البيت، فبيقفوا عند محطة بنزين عشان يشتروا منها. وبتنزل سام من العربية وفجأة بتلاقي كلب محبوس في العربية اللي جنبها، وبتتخض جدا. وبيخرج إيان عشان يبص على خريطة الطريق، وبيطلع صاحب العربية اللي فيها الكلب وبيكون اسمه جيرمي، وبيسأله إيان لو يعرف الطريق للشلالات، فبيقترح عليه جيرمي إنه يروح مكان تاني، وده لان طريقه بيكون اسهل وممهد. فبيشكروا ايان على مساعدته، فبيبتسم له جيرمي وبيمشي. وبيتحرك ايان وسام بعربيتهم وبيبقوا بيتكلموا سوا. وفجاه بيشوف ايان عربيه جيرمي وهي ماشيه وراهم، وبيشك انه بيراقبهم، فبيسرح في الطريق وبينسى ياخد الطريق المختصر. وبتنبهه سام بسرعه، فبيتخض ايان وبيفقد السيطره على العربيه، لكنه بيلحق نفسه وبيدخل الطريق. وبيلاقي عربيه جيرمي كملت في طريقها، وبيوصلوا اخيرا لمكان التخييم، لكن بيلاقوا خيمه تانيه، وبيفكروا ان اللي فيها نايمين او في مكان تاني وراجعين. وبيحط ايان وسام الخيمه بتاعتهم، وبعد ما بيخلصوا بيقول لها ايان انهم فريق كويس، فبتعرض عليه سام انهم يتجوزوا. وما بيبقاش ايان مصدق نفسه وبيوافق، وبتستأذنه سام عشان تكلم اختها تقول لها، بس بترجع في كلامها وبيقرروا يقضوا الاجازه سوا من غير اي حد تاني. وفي نفس المكان من 3 ايام فاتوا بتبقى الخيمه اللي لقاها ايان وسام فيها اسره من زوجين هما روب ومارجريت، وطفل اسمه اولي وبنت اسمها ام. وبتبقى البنت واللي اسمها ام انطوائيه جدا وبتحب تقعد لوحدها. في يوم جميل بتطلع ام على تله عاليه وبتصور الجبال والصخور والبحيرات، وبترجع وبتلاقي ام مامتها وهي قاعده مع اخوها الصغير اولي، وبيبقى باباها بيحضر لهم العشاء. وبتسال مارجريت لو الشلالات بعيده عن هنا، فبيقول لها ان الوقت بيننا وبينها 20 دقيقه بس. بيقول لها ان في مذبحه حصلت هناك، فبتساله ايه عن اللي حصل، فبيقول لها ان المهاجرين مسكوا كل اصحاب المزارع وربطوهم ورموهم من فوق التله. فبتتخض ام وبتقول لهم انها مش مستريحه للمكان ده، فبتقول لهم الام انهم يغيروا الموضوع. فبيقرر روبي يغني لهم اغنيه بمناسبه الكريسماس، وبيعزف على الجيتار بتاعه، وبيخلصوا وبيناموا. وفجاه بتسمع مارجريت وروب صوت بنتهم ام، وبيجروا عليها، فبيلاقوها بتحلم بكابوس وخايفه، فبيطمنوها وبيناموا. وفي قريه قريبه من الشلال بيبقى جيرمي عايش في شقه مع صديقه تشوك، وبيبقى بيحاول يصحيه لكن ما بيرضاش، فبيخلي جيرمي الكلب بتاعه يصحي تشوك، فبيتخض وبيصحى بسرعه. وبينزلوا مع بعض عشان ياكلوا، وبيشوف تشوك واحده جميله بتجر عربيه بنتها الصغيره وبيقعدوا يعكسوها. في الحانه بالليل بيقعد جيرمي مع تشوك وبنتين تانيين، وبيبقى جيرمي قاعد متضايق وزهقان، وبيفضل تشوك يتكلم مع البنتين على البندقيه ومين بيعرف يستخدمها، وبيعرض عليهم انهم يروحوا معاهم يتعلموا الصيد، لكن البنات ما بتوافقش. وبيبقى تشوك عايز يضحك جيرمي اللي بيكون مكشر خالص، فبيصوره. وبيتعصب جيرمي اكتر وبيروح مع تشوك الحمام، بياخد موبايله وبيكسره، وبيقولوا ان ما ينفعش يبقى فيه اي دليل ضدهم. وفي خيمه ايان وسام بيكونوا قاعدين سوا، وبتحاول سام تفتح الازازه بتاعتها لكن الغطا بيتكسر، فبيطلع ايان سكينه صغيره من جيبه وبيقول لسام انها ذكرى من باباه. وبتروح سام الحمام وفجاه بتصرخ، وبيجري ايان عليها بسرعه، فبتقول له انها سمعت صوت. وبيفضلوا يدوروا لكن ما بيلاقوش حاجه، وبيدخلوا يناموا. وبيقوم ايان بالليل عشان يدخل الحمام، فبيسمع صوت غريب، وبيلاقي خنزير بياكل من الاكل بتاعهم. بياخد ايان الاكل وبيحطه في العربيه، وبيتفاجئ ان الكاوتش نايم. وفي تاني يوم بيصحى ايان وسام عشان يغيروا كاوتش العربيه، وبيحاول ايان يفك الكاوتش لكن بيكون صعب جدا. بتروح سام تلم حاجتهم من الخيمه وتجيب ميه لايان، وفجاه بتصرخ سام وبتنادي على ايان اللي بيجري عشان يلحقها، فبيلاقي طفل صغير في الارض واللي بيطلع اولي، وبيكشف عليه وبيلاقيه لسه بيتنفس لكن بيبقى بيعاني من الجفاف. وبيعرف ايان انه بقاله 3 ايام تايه، وبتخلي سام تغير له الحفاضات بتاعته وتحميه في الميه كويس. وبيتوقع ايان وسام ان الطفل كان مع اسرته في الخيمه اللي جنبهم لكنه تاه منهم وخرجوا يدوروا عليه. وفي نفس المكان من 3 ايام بيروح روب ومارجريت واولي يكتشفوا طريق الشلالات، وما بتكونش ام عايزه تروح معاهم وبتفضل قاعده لوحدها، لكنها فجاه بتحس بخوف، فبتقرر تركب العربيه وتقفل على نفسها وبتنام. وبعد 3 ايام في بيت جيرمي وتشوك بيتحرك تشوك بعربيته للغابه، وبيسيب رساله لجيرمي انه يروح يصطاد. وبيتعصب جيرمي وبيركب عربيته بسرعه وبيروح وراه. وبيوصل تشوك لعربيه ايان وسام اللي بيكونوا قاعدين فيها وبيخططوا هيعملوا ايه، وبيشوفوا تشوك وبيطلبوا منه يوديهم لحارس الغابه عشان يبلغوا عن الطفل. فبيقنعهم تشوك انهم يتحركوا ناحيه الشلالات، وده لان اكيد اهلهم بيدوروا عليه هناك، وبيقول لهم ان المسافه 10 دقايق. فبيقرر ايان يروح معاه، وبتفضل سام قاعده مستنيه مع الطفل. وقبل ما يتحركوا بيلاقوا تشوك بيطلع البندقيه بتاعته من العربيه، وبيسالوه عليها وبيقول لهم عشان الخنازير. وبتبقى سام قلقانه جدا. وقبل 3 ايام في نفس المكان بيوصل جيرمي وتشوك للعربيه اللي ام نايمه فيها، وبيقول جيرمي لتشوك ان دي فرصته، فبيخبط تشوك على ازاز العربيه وبتتخبط
بتخض ام وبتقول له يبعد عنها، فبيقعد يعمل لها حركات مخيفه، فبتضرب ام كلاكس العربيه عشان اهلها يسمعوها، وبيسمعها باباها ومامتها، وبيقرر الاب يرجع لها. وبيجي جيرمي يزعل تشوك على اللي هو بيعمله، وبيطلع البندقيه اللي معاه وبيوجهها ناحيه ام، وبيقول لها تنزل من العربيه والا هيضربها. فبتنزل ام من العربيه وهي رافعه ايديها، وبيوصل الاب وبيمسكوا جيرمي وبيكتفوه هو وام، وبيبقى الاب بيقاوم فبيضربوا نار بالبندقيه. وبتسمعهم مارجريت اللي بتعرف انهم في خطر، فبترجع للخيمه وبتحط اولي في السرير بتاعه وبتقول له انها ترجع له تاني. وبتجري مارجريت بسرعه على تشوك اللي مواجه البندقيه ناحيه بنتها، وبتوقعه على الارض وبتحاول تضربه، لكنهم بيكتفوها مع روب وام وبينيموهم في الارض. وبياخد تشوك منهم موبايلاتهم، وبيبص على موبايل ام وبيلاقي صوره طفل، فبيعرفوا انه موجود وبيقرروا يرجعوا له بعدين. وبيتحرك تشوك وجيرمي مع الاسره وبيخليهم يروحوا اتجاه معين في الغابه، وبيوصلوا ناحيه اشجار كتير وبيربطوا فيها روب، وبيغتصبوا ام ومارجريت قدام عينيه. وبعد شويه بيسال جيرمي تشوك لو عايز يغتصبهم تاني، لكنه بيرفض وبيكون متضايق. فبيربط جيرمي مارجريت في الشجره، وبيكون ام مغمى عليها، وبيحط جيرمي على راس الاب ازازه عشان ينشنوا عليها بالبندقيه ويتسلوا. وبيقول جيرمي لتشوك انه يبدا، وبيكون تشوك رافض ومش عايز يقتل حد، لكن جيرمي بيشجعه، فبيضرب تشوك النار على الازازه لكنها بتقع، وبيروح جيمي يثبتها من تاني. فبيزهق تشوك وبيقرر يقتل الاب وبيضربه بالرصاصه في راسه. وبيجي الدور على جيرمي فبيقتل الام بطلقه في صدرها، وبيقتلوا ام اللي بيكون مغمى عليها، وبيرجعوا يدوروا على الطفل لكن ما بيلاقوهوش، فما بيهتموش وبيمشوا. وفي نفس المكان بعد 3 ايام بيتحرك ايان وتشوك لنفس المكان اللي فيه الاسره اللي ماتت، وبيبقى تشوك واخده هناك قصد عشان يقتله. وفجاه بيوقف ايان في مكانه لما بيلاقي اب وبنته مقتولين، وبيجري بسرعه عليهم عشان يتاكد لو مش ميتين، لكن بيلاقوهم كلهم ماتوا. وبيلاقوا تشوك بيدور على الام وبيكون مخضوض جدا وبيفكرها هربت، وبيدور لحد ما بيلاقيها اتحركت من مكانها شويه، فبيجري ايان يطمنها وبيقول لها انهم هيودوها المستشفى. لكن فجاه بيلاقي تشوك بيضربها برصاصه تانية وبيقتلها، وبيواجه تشوك البندقيه ناحيه ايان وبيقول له انه مش هيقتله دلوقتي عشان يتفرج عليه وهو بيغتصب حبيبته. وبيبقى ايان خايف جدا وبيضطر يتحرك معاه. وبيوصل جيرمي لسام اللي بتكون قاعده مع الطفل وبيهجم عليها، فبتقاومه وبتكسر ازاز العربيه على ايديه وبتاخد الطفل وبتطلع تجري. وبيفضل جيرمي يجري وراها بالعربيه، وده اثناء ما بيقدر ايان يزق تشوك ويهرب منه. وفي نفس الوقت اللي بتبقى سام بتجري فيه مع اولي وجيرمي وراهم، بيبقى ايان بيجري وتشوك وراه، وبيقدر ايان يستخبى في العشب، وبيحس تشوك بحركه وبيضرب النار على اللي بيتحرك، بيجري عليه وبيكون مفكره ايان، لكنه بيتفاجئ انه جيرمي. وبيلاقي سام ومعاه الطفل فبيتعصب عليها وبياخد منها الطفل، وبترفض سام تديهوله وبتفضل تقاومه، لكنه بياخده منها غصب وبيرميه بعيد، وبتفضل سام تعيط عليه. وبيبقى ايان شايفه من بعيد ومش عارف يعمل ايه. وبيتحرك تشوك مع سام لمكان تاني، فبيجري ايان بسرعه عشان ياخد البندقيه، لكنه بيسمع تشوك راجع تاني، فبيرجع تاني لمكانه وبيكون خايف جدا. وبيتكلم تشوك مع جيرمي وبيساله هيعمل ايه، فبيقول له جيرمي انه يقتله لانه متالم جدا، فبيقتله تشوك ببندقيته وبياخد البندقيه التانيه وبيمشي. وبيروح ايان لجثه جيرمي وبيلاقي مفتاح العربيه فبياخده، وبيبقى بيعيط وبيفكر ينقذ سام ازاي. وبيوصل تشوك وسام لمكان الخيمه وبيخليها متعلقه في الشجره، وبيقولها تصرخ لانه بيكون عايز يجذب انتباه ايان، لكنها ما بتوافقش، فبيقرر يغتصبها عشان تصرخ، لكنها بتكتم المها عشان تحمي ايان. وفجاه بيسمع تشوك صوت العربيه وبيعرف ان ايان اخدها، وبيجري لمكان جثه جيرمي وما بيلاقيش المفتاح. وبتبص سام على مكان اولي وما بتلاقيهوش، فبتعرف ان ايان انقذه. وبيقول تشوك لسام ان حبيبها جبان وهرب وسابها، فبتقول انه مش جبان وانه انقذ الطفل. وبيخليها تشوك تركب معاه العربيه عشان يمشي ورا ايان، لكن سام بتفضل تضربه، فبيفقد تشوك السيطره على العربيه وبيدخلوا في شجره وبيغمى عليهم. وعند حارس الغابه بيوصل ايان بسرعه وبيطلب المساعده، وبتيجي الشرطه وبتتحرك في كل مكان في الغابه عشان تدور على سام. وبيركب ايان مع الشرطه وهو خايف جدا على حبيبته. وبتفوق سام وبتلاقي نفسها مربوطه في العربيه وتشوك مش موجود، وبتحاول تفك ايدها لكنها ما بتقدرش وبتستسلم وبتفضل تعيط. وفي الغابه بتتحرك عربيات الشرطه وبتدور على سام، واللي بتشوف نور جاي من بعيد فبتنور الكشاف بتاع العربيه، وبتشوفها الشرطه وبيبقى ايان عايز يجري عليها، لكن الشرطه بتخليه يفضل مكانه. وبينزل 2 من الشرطه وبيتحركوا بهدوء ناحيه سام، وفجاه بيتضربوا هما الاتنين بالنار. وبيظهر تشوك اللي كان مستنيهم عشان يجمع سام وايان مع بعض، وبيبقى تشوك مصاب بسبب حادثه العربيه وبيعرج. واول ما ايان بيشوفه بيركب بسرعه مكان السواق، لكن قبل ما يتحرك بيضربوا تشوك بالبندقيه في دراعه، وبيقول لسام ان هي اللي هتسوق بيهم. وبتبقى سام في العربيه بتحاول تفك قيودها وبتنجح، وبتنزل من العربيه وبتهرب للغابه، لكن بتسمع تشوك وهو بيقول لها انها لو ما نفذتش كلامه هيقتل ايان. وبيفضل يضغط عليها وبيعد ال10 وما بتستحملش سام وبتوافق. وبتروح لايان اللي بينزف وبيقولها تربط دراعه، وبيسالها لو حد اذاها وما بترضاش تقول له، وبتساله عن الطفل فبيقولها انه ما يعرفش عنه حاجه. وبتتصدم سام اللي بتكون فاكره ان هو اللي اخد اولي، وبتتضايق منه لانه بيكون شايف ان تشوك رمى اولي في الارض وانه كان عنده فرصه ينقذه لكنه سابه، وما بترضاش ترد عليه طول الطريق. وبيفضل ايان يعتذر لها لكنها بتفضل متضايقه منه. وبيتحركوا كلهم بعربيه الشرطه، وفجاه بيسمعوا صوت
لاسلكي الشرطه اللي بيطلب منهم تحديد الموقع، وبيحذرها تشوك انها تعمل كده والا هيقتلهم. فبتسوق سام العربيه بسرعه كبيره، وفجاه بتكسر يمين وبتتقلب العربيه بيهم، وبتكون سام قصده، وبيخرج تشوك من العربيه وهو بيزحف على الارض وبيحاول يمسك المسدس بتاعه. فبتنزل سام وبتقفل الباب على ايده وبتمنعه ياخد المسدس بتاعه، وبتهجم عليه وبتضربه بالطوبه وبتقتله. وبتصحى سام وهي في المستشفى، وبتقوم تمشي في الممرات، وبتلاقي ايان وهو نايم في اوضه منهم وبيبقى متجبس ومش بيتحرك، وبيفتح ايان عينيه وبيبتسم لها، لكن بيبان الحزن على سام وهي بتبص له وبتفتكر اولي.